واحد يقول رايهم عادي، احترم رايهم عادي. انت شنو اكثر شيء تشوفه يعني مو بحقك من هذا اللي سمعته؟ اكثر شيء ضوجك انه مو بحقك تحس؟ لا انا ما ضوجني بالعكس. يعني كل واحد ورايه. يعني هسه اي واحد اشوفه لابس شيء او ياكل شيء جوزاني ما احبه او لابس شيء ما حلو، جوزاني بعيني ما حلو، بس هو بعين الناس حلو ويجنن وهاي، بس هم يعني يقول لك صوتك غار، يعني احتمال لان اكو انت تغني ب tone عالي، يعني قصد انه لان تغني ب tone عالي يحسون هيجي احتمال. زين okay. عندنا ضيفه جلال. هاي الضيفه سوت ضجه كلش هواية بال social media. من دخلت على ال social media مواقع التواصل الاجتماعي اباوع اشوف مثلا على الفيس مسويه فد شيء كلش كبير، على تويتر فد شيء كلش كبير، فجذبت انتباهي. خلينا نشوف مثلا على الفيس، خلينا نشوف ايش قد عندها متابعين. بس الصورة مال الفيس لوليتا اللي هي هاي لوليتا، وعدد المتابعين مالتها 111,885,000. يعني ولا كريستيانو هاي، يعني ميسي ما يمكن ما عنده. شنو شاعره؟ شاعره اي، بس تلقي الشعر انه مو شاعره، يعني تلقي الشعر موهوبه. ها تضرب دقله الا تضرب دقله، يلا هيك ها رقم كبير، رقم كله كبير. تضرب دقله هاي تنزل بالمنطاد ويا الشعر. برشوت حر هذا، يعني برشوت حر هذا، يعني 30 مليون. خلينا نشوف التويتر لوليتا، نشوف على تويتر. التويتر 9 مليون. الله يوفقك يا رب. 9 مليون عندها following. okay عندها likes 9 ميجا، يعني 9 مليون، يعني هاي 9 ميجا يعني 9. عندها اللايكات 2,373,000 اللايكات. هي ضايفه بس ما تحب، ما تحب، ضايفه بس 98 شخص. okay يعني هاي فوقيه كلش عالية. خلينا نشوفها، نقول اهلا وسهلا بيك لوليتا. اهلا بيك استاذ. اهلا وسهلا، مرحبا. مرحبا. مرحبا، كل عام وانت بخير. وانت بالف خير استاذ. اهلا بيك. okay تفضلي صريحي. اهلا لوليتا. اهلا بيك. اهلا مرحبا. لوليتا، استاذ جلال بدنا نناقش موضوع المواقع الاجتماعية والتواصل الاجتماعي. بدنا نشوف اكو اشياء. وين لقيتي مليون ومية؟ انه صار لك ايش قد؟ ناس تحبني. انه صار لك ايش قد بهذا الموضوع؟ تحبني وتحب تتابعني. صار لك ايش قد على ال social media؟ 5 اشهر. صار لك 5 اشهر. 5 اشهر جمعتي هذا العدد، يعني حتى لو انت مشتريتها يمكن راد لك 5 دفاتر يلا توصل. لو ماطره وجاي طشت جايبه مثل من مو هيك. شنو؟ الله يوفقك يا رب. بعيد عن رب العالمين؟ لا ونعم بالله. لا مو بعيد عن رب العالمين، بس يعني احنا بدنا نحكي على موضوعه انه الان اكو ناس بدها تدخل على مواقع التواصل الاجتماعي بدها تحصل يمكن اكثر من النجوم. انت ايش قد عندك following عمي؟ واصل يعني ممكن توصل هذا الرقم يعني؟ والله يعني 111 مليون؟ ها؟ لا ما هو يعني صار لك ايش قد بالشغل انت صار لك من لا زين. عموما احنا ما نريد نظلمك، نريد نسمع الموهبة مالتك، انت تلقين الشعر وانا شفت فيديوهاتك، خلي الناس تشوفها ونريد نشوف استاذ جلال هم يقيمك كفنان. يلا نسمع. ما ادري ليش ارتاح للوجه الثقيل، وما ادري ليش يروح وابقى مناطره، انا عكس الناس اموتن على القليل، والمصيبة هواي اعوف الخاطرة. حيل قاعد لك، حيل قاعد لك يا ابو احساس البخيل، قاعدة الخد على كف الساطرة. والله والله ما اقدر اعوفك، مستحيل، شلون اصوم قبال عالم فاطرة؟ قبال بيتك يا حمد شميت هيل، وصوت قهوة ودمع ناس مسافرة. من كثر ما اتكي وما بي حيل، صاير انسى جفوف فوق الخاصرة. الله صاير منبكي عليك بدنيا ليل، ثاني يوم تقول يمكن ماطرة. حلو حلو، حبيت طريقتها، يعني طريقة أدائها جذبتك. زين، طريقة الأداء حلو، بس الكلام قوي. كلام قوي. ايوه، واحد يحكي الأمانة يعني. حبيت. أيوة. أنا ما أدري يعني جلال، أنا مو على فكرة أريد أفاجئك، هذا أنا كاتبته. يعني okay الله يعني أنت قلت بس لقت هي كإلقاء. okay. اللي شاهدوها اعمار 15 سنة 14 سنة. لا شو تريد انت؟ تريد جدي يتابعني؟ لا مو فكرة، يعني احنا يعني انت ايش قد عمرك وجيت اعطيتني like؟ مو okay انا اعطيتك like حتى انه انت تجين للبرنامج، يعني حتى انه انا اريد اشوف يعني. لا. okay. لا، الفرق مالتك مال ال like وخابرتني كان شهرين. okay، يعني okay، يعني يمكن جذبتني ما أستوعب الطريقه. الموضوع. يعني انت لو شايفه ممكن تسوي لها like جلال؟ يعني لو شايفه على ال social media؟ ليش لا؟ تسوي لها like. ليش لا؟ انت تسوي لايكات؟ مرات اي، مرات لا. شنو الاشياء اللي اكثر شيء تجذبك يعني؟ على مزاجه، مو على يعني الشعر، الشغلات اللي تضحك. الجمال يجذبك؟ يعني عادي. يجذبك الجمال؟ عادي، اي. يعني ممكن تاخذ من عندها كلمات يعني؟ اخذ منها كلمات لانه الكلام يعجبني. يعني احترامي واعتزازي لها، مو هي تعجبني. الكلام يعجبك. كلام. عجبك كلامها. اكو غرور يعني هو هذا انه اكو غرور. لا حبيبي، لا، انا ما مغروره. هذا الغرور بالعكس. مالتك يعني ممكن انه ما حيسعفك بالمستقبل، يعني ما حيخليك انه انت تكونين نجمه بالمستقبل اذا تبقين. نجمة؟ اي. ليش، شنو منتظرتك الك تسوي لي نجمه؟ تفضل. wow الحكي. بس نوقف دقيقه، بس نوقف. اول شيء خلي بس نعدل الطريقة اللي نحكي بيها لأن هذا برنامج، ايه. احنا ما بس قاعدين برا، okay؟ البنطلون مالتك شوي تلعوص. تلعوص؟ هو يتنعوص هم، مو بس ملعوص، okay؟ بس انت خاله أول ببالك مرة بس اشوف المناظر يعني بس دخلاً بس دقيقه، العفو، انت مفروض اللي هنا. تحكين وياي بطريقة افضل. okay، انا حاكي وياك تحكي وياي بطريقة بطريقة افضل. زينة احنا وحاكي نقدم برنامج وجايبك هنا. بكل ادب جاي احكي وياك. أي. اني بس انت ما جاي تحترمني، يعني شو اسوي لك؟ لا، دا احترمك اني، okay؟ خلينا نحكي باحترام. يلا نرجع حتى نحكي باحترام، okay؟ يلا، لان وياك ضيف مهم وانه احنا زين جايبين انه قاعدين شوية هيك ضيف مهم، okay؟ يلا نرجع. استغفر الله، يلا. اللهم طولك يا روح، يلا بس خليني اخلص. لا، اذا ما عجبك طلعي. بابا، شنو اطلع؟ شنو جاي جدي منك اني؟ صل على محمد يا معود، صل على محمد يا بس دقيقه. صل على بس دقيقة. محمد. يا الله، طلعي. جايب بيتكم اني؟ مو لا، جايب لا، بيت. ما- عود من اجيب بيتكم عود تقول لي طلع برا. لا لا، مو هاي، مو اسلوب هذا. لا. نريد نرجع برنامج ونريد نحكي باحترام وخليني اعاملك باحترام. خليك هادئة و relax. okay، خليك محترمه وياي، okay؟ okay. زين، يلا نرجع حبايبي. اكيد متواصلين، احنا نحكي على موضوع ال social media، واكو ناس يعني حقيقة اكو مصطلحات احنا عيب نقولها بالبرنامج وما نريد نروج لها، ومو مصطلحات اعلامية وما نحبها وما نريد انه تنتشر، بس بالشارع هاي لغة الشارع، انه اكو بال social media الان يسموهم او بالشارع يسموهم الزواحف. انت اول زاحف. كاميرا كاميرا. انا بس انت ظاهر طفله، لانه انا عبالي انت فد شيء كبير وهاي، okay؟ عيب مو عليك. انت جاي تقول زواحيف. إي، لا، زواحف زواحيف. زواحف زواحيف. زواحيف. زواحف. أبالي. نفس ها؟ الشيء. حرف الياء. أي مو- اي، نفس الشيء. okay. عيب تقول دائما يعني زاحف. يكون. okay، انا مدى عندي احكي على مجموعة داخلي لك، مو على هاي، okay؟ فخلينا نحترم الموضوع. شكو شبيك؟ لا تعلين صوتك. صل على محمد، خلى الله راح يوفقنا اكسر عمي. فوق. لا تعلين صوتك وعيب تحكي وياي هالشكل، okay؟ قاعدة على الاقل احترمي انه قاعد جلال زين. على عيني وعلى راسي، محترمة الجلال. اي. انت شبيك؟ استاذ، خلينا نطلعها. شنو تطلعني؟ قاعدة ببيت ابوك؟ استاذ، خلينا نطلعها، خربت البرنامج، اريد اكمل البرنامج يا الو. استاذ، جايباني شنو؟ ما اطلع. يعني شنو اتورط بيها؟ صل على غصبا محمد. ما عليك ما اطلع. لا، لا تقول لي غصبا صل ما على عليك. محمد. بابا، انت جايبك ويا نجم كبير. هسه ايش خبصتني؟ شنو شو بص؟ ايش خبصتني؟ نجم كبير، نجم كبير، حاله حالي. شلون حالك؟ غصبا عليك بابا. بابا، احترم غصبا عليك نفسك. حبيبتي. والله. بابا، نجم كبير، شنو حاله حالك؟ حاله حالي، لا. ماكو واحد احسن من واحد. لا. نجم كبير ونجم كبير منو؟ طبع على ال page ماله، شوف جايب لايكاتي جايب. يعني شيء باللايكات يعني؟ شو على اللايكات؟ احنا بدنا نحكي على هذا الحكي، بدنا نحكي انه انت استاذ، مو انت جاي اكو زواحف وانت هسه تحكي. هسه هو دا يحكي بموضوع. دا يحكي بموضوع. انت دخلتي وخبصتنا وما ادري شنو. أي. وهاي. وعيب تقولي له انت. على كيف، على كيف. انت او نجم على وغصب. كيف. صلي على محمد. نجم وغصب. بعدك ستة بالشارع ما يعرفوش ترى. okay. لا. كيف؟ يعرفوني بالشارع. لا. يعرفوني. لا، ما حد يعرفك اكيد. بالشارع. لوليتا. انت تنزلين بالشارع ويا جلال زين، ما اعتقد انه واحد يجي ياخذ صوره وياك، يجون ياخذون صوره ويا، okay؟ يا اختي. تفضل. شوف التقرير. شنو؟ احد يحبك؟ اني التقرير على جلال مو عليه. يعني هو انا قصدت جلال، انت مو موضوع مو يمك انا. مو فد شي مهم انت. بس يلا راح نظل مناقر. يلا تفضلي طلع برا يلا. شنو اتفضل؟ ما اطلع. تفضلي طلع برا. ما اطلع، ما قاعدة ببيت ابوك. لا اول شيء اسئتي للضيف انت. okay. ما اطلع. لا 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 تتعيط. لا جلال انت كبرت راسها والله. حرامات قاعد يمها. كبر راسي فدوى عينك. يلا يلا. شوف هذا. يلا عيني يلا تفضلي. تفضلي برا اطلعي. ما اطلع واخر. داقيش طلعي. واخر ما. بس هاي طلعها. يلا تفضلي. ما اطلع وخر. يلا طلعي تفضلي. وخر. يلا تفضلي. وخر يعني شو تريد مثلا من فريت الكرسي؟ لا تريد تدفعني لو تجرني. تفضلي يلا. ما اطلع. تفضلي يلا. يلا تفضلي. شلون شكولات؟ عمرك ما تحلمين تقعدين يم جلال زين وياسر سامي. هاي شنو منو ياسر؟ منو ياسر ومنو جلال؟ انتوا اثنيناتكم زواحيف. انتوا اثنيناتكم اصلا حرامات قاعدة يمكم. لا والله انت كبرت راسها جلال. ايش كبرها والله العظيم. جلال انت كبرت راسها. لا بس كبرت راسها. والله كبرت راسها جلال. لا سويتها مهمة، سويتها ما والله ما حاكي عم انا سويتها هيجي. ها لا مو اخرج جلال، هسه انا اقول لك ودا اقول لك حتى انه طيت بيه يعني. لا يابا لا. لا طيت بيه جلال. هسه اذا انتم طلعي لي مليون و100 وما ادري ايش قد. اي جلال طيت بيه يعني المفروض ساندني غير صديقك. هسه احنا واقفة الكاميرات خلي تولي. هسه غير صديقك انا شنو تطي بيه؟ لا جلال لا انت اخوي. اي لا مو اخوي، مو انت اخوي وطيت بيه. انا دا تشوفني دا اقول لها انت مو بهذا الحجم، انت تقول لي شكو بيها، اكو ناس جاهزة تحبها، كلش غفني حكيك كلش. اي كلش. والله العظيم كلش انغثيت من حكيك. يعني انت المفروض انت ويعني ايش حكت وياك من المكياج هيك؟ وين؟ بالمكياج ايش حكت وياك؟ لا عمي قالت لي انا معجبه بيك، حتى الولد كان هذا سمير صباح قاسم ايش اسمه كان هذا موجود الولد وياي اخو. يعني هاي صدق ما صدقت؟ انا وين قلت لك انا معجب بيك هيك؟ لا عمي لا ليش شنو اول وحده تقول لي؟ لا جلال والله يعني كل زحفت لها. ها والله زحفت. لا عمي ما اسويها هسه لو اموت. لا جلال سويت حكي كلش محل انت وياها، يعني كلش طبقت وياها وانطيت بي وانا متفاجئ بيك، يعني انت صديقي حتى حلقة من نشف. يعني متفاجئ بيك كلش جلال، ما تتخيل ايش قد متفاجئ بيك. يابا ما سويت شيء. انت مو هيك يعني، انت مو هيك شخصيتك. هسه تباوع على طفله بشرفك مواليد 96. الله معود تفرها علي ترى ما لي علاقة. لا مو افرها عليك جلال، مواليد 96 قالت لك بالمكياج انت حلو ما ادري شنو اني معجب بيك، يعني ها هي شنو الجديد يعني اول انطيت بيه جلال. لا عمي لا جلال انطيت بيه، غير انطيت بيه، غير انطيت بيه. هسه برنامجي خرب من وراك. انا شفتك مايل الها، غير شفتك مايل الها. شفتك مايل كلش مايل الها جلال. لا عمي غلطان انت. لا ما غلطان جلال. كلش ما غلطان. هي 100 ما لي علاقة بيها. لا يا هسه ما اعرفك، خلي يولن. خلي يولن جلال. هي وياها 100، عاد لا هيك كلش خف علينا شوية حسين فهمي. يا بلا ظلت تسوي قدام العالم زحفت لها وما ادري شنو ترى ما سويها انا هالسوالف. لا سويت انت العاد. يلا جلال هاي خلص البرنامج. بس جيبوا ابو الحسابات خليه يعطي اجوره. شنو اجوره حبيبي؟ انا ما جاي على اجور. يلا حبيبي يلا. انا جيت لان انت خابرتني، انا لا جاي على اجور، احترامي واعتزازي للقناة ولا لكل العاملين بيها. انا لا جيت على اجور ولا محتاج للاجور ولا محتاج لل 100 وال 200 ولا محتاج لها. قام يتلوق للقناة النوبة. استغفر الله يا ربي. هسه مو نعرف هالسوالف، غير انا صديقك واعرفك، هسه اتمنى قتل القناة انت. هسه صديقي خل ابو صاط خليه يجي ينزع. يلا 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 لعبت نفسي والله. عرفت هذا البرنامج حيخرب من البداية والله، يوميا مصدوم لي بواحد انا. بنيه خبلوها لروحهم. ايش بيكم هاي؟ صدق كذي؟ هسه على الاقل في نص ساعة اخذ هيجي ومشي الموضوع نص ساعة. يلا سحف راسا زحفت. ايش بيك جلال؟ يلا حبيبي يلا يلا يلا. شنو يلا؟ يلا يلا تفضل. يلا حبيبي يلا حبيبي. استغفر الله يا رب. يلا حبيبي يلا جلال يلا يلا تفضل. يلا ابوي تعال حبي واحد يشيل لي هذا. طو فلوسه طو فلوسه يلا يلا. يا شنو طو فلوسه؟ يلا يلا. استغفر الله يا رب. اشر لي شنو الواحيق هاي؟ شنو هاي؟ لحقت لها كلش بيك؟ خربت البرنامج ولحقت لها. منو لحق لها؟ صعب قدام الولد والله. يابا منو لحق لها؟ اوه لا تخليني امد ايدي عليك جلال. مدها والله هيك مدها. لا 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 تخليني امد ايدي عليك. يلا تفضل يلا يلا تفضل يلا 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 جلال. يلا جرى. والله محترمك. يلا هسه. والله العظيم محترمك. هسه شلونك؟ يعني شو تسوي يعني قابل؟ شو تسوي؟ والله العظيم محترمك. يعني شو تسوي؟ خليني محترمك الخاطر هالعالم هاي، ما اقول لك غير شيء. يلا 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 يلا. يابا لا تظل تسوي لي يلا ويلا ويلا وهاي السوالف، ترى اموتك علي. شوي شوي يلا، شو تسوي يعني؟ شوي شوي، لا خلي انا شوي، خلي انا اعرف شو اسولف وياه، والله انا اعرف شلون اتصرف وياه. شو تسوي يعني؟ تعال شوي، شو تسوي يعني؟ شو تسوي؟ يعني شو تسوي يعني؟ شو تسوي جلال؟ تعال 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 يا صدق، انت الاصغر اللي فارغ وبس تحكي حكي. تعال شو تسوي يعني؟ دفعتني وانهزمت، ها هي؟ زين انت ليش تخليني اتجاوز عليك؟ لا حبيبي ما تقدر تتجاوز، لا انت ولا اكبر منك يخلي تتجاوز عليه، okay؟ زين؟ لك لك باوع، ما يقدر بس بالحزام، باوع شوي شوي شوي، عفوا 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 شوي، عفوا، خليني اشوف شو يسوي، خليني اشوف شو يسوي، خليني اشوف شو يسوي. والله شايل الحزام خوشي. تعال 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 بس، عفوا عفوا دوخر، تعال خلاص دوخر. وين؟ لا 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 لا، وقف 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 وقف. كسرت الاستوديو، هاي تدفع فلوسها كلها. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت ولصوم غد نويت. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم بارك لنا في شهرك الفضيل واجعلنا فيه من الصالحين في طاعتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا برحمتك. اللهم تقبل صيامنا في هذا الشهر المبارك واجعله صيام القائمين، ونبهنا فيه عن نومة الغافلين. اللهم آمين يا رب العالمين. دقمة دقمة، عوف الدقمة، عوف الدقمة، عوف الدقمة، دقمة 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 دقمة، حارة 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 يا حارة. لك لا لا، لك عوف الدقمة. منتجات سوبر أمبريال ذات الجودة العالية، المنتج الأصلي تجدونه لدى شركة النيل والبروج. احذروا التقليد. صورهم لا تفارق الذاكرة. هدور عليهم يفضل حد آخر يوم في عمري. عيونهم لا تومض إلا حقدا. لكن لسه بيني وبينك حديث يا شمس، وحاطط عيني عليه هروحها. كلامهم وقوده الرفض القاطع. انت جاي تهدد ببيتي يا ولد فضة؟ احرص حديتك، انا يونس والفخر شهاب. لو خطب رجله اخوه. عمرو سعد، سوسن بدر، يونس ولد فضة، 9 مساء في شهر رمضان المبارك على السومرية. وقد ورد في قوله تعالى: هو الذي أنشأكم في الأرض واستعمركم فيها. في أجواء شهر رمضان الكريم، ولعله هذا الشهر الكريم يحتاج منا إلى وقفة كبيرة. من بات آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فقد حيزت له الدنيا بحذافيرها. قال الله تعالى في كتابه العزيز: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم. حديث رمضان 6:45 مساء في شهر رمضان المبارك على السومرية. رمضان يوحدنا، رمضان يحررنا. رمضان كريم. هاي الفلوس، هاي تدفع الفلوس كلها تدفعها جلال. انا عن مكسه كون اخليهم يقتلوك هسه. هسه اخليهم كلهم يقتلوك. كسرت الاستوديو يا جلال. لك لا لا يا جلال، لك لا جلال. يعني اخلص شو بدك تستفيد؟ جيب الحزام مالي. اسف جلال. جلال كلمني اسف. صدق جلال. اسف اخوي. علي جلال اسف. احنا صفقه جلال صفقه. انا كنت شايف بس من البادي جارديه مالتك يطبوني يقتلوني. جلال تعال انا عمي قدام الكاميرا تعال. جلال فلش الاستوديو جلال. الاستوديو تفلش جلال، كسره كله. بعد ما نقدر نصور الحلقه الثانيه جلال. والله لا عفوا عفوا احنا نسوي. تعال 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 السلام عليك تعال. عفوا يا اخوكم نسوي. تعال جلال تعال حبيبي. حط هذا الابيض هسه. تعال حبيبي تعال. انا اسف جلال حبيبي. انت استفزيتني والله. جلال هذا الموضوع كله مفبرك، واللايكات مفبركه، والحكي اللي عليك مفبرك، هاي كله احنا مسجليه، وحاولت استفزك بس انت حلوم كلش. ما حليم مو حلوم، حليم. ما يعني هسه لو ضاربني ما صرت، بس استفزيتني انا ضجت من تقول لي زحفلها. انا ما اسوي هاي الشغلات لا والله. حبيب قلبي حبيبي انت. انا اسف يا شباب، انا اعتذر على ما ادري والله. عادي حبيب قلبي عادي، انا اعتذر منك جلال. انا اسف. لا يا قلبي موضوع كذب هاي ويانا بالبرنامج، okay؟ ما عاد هاي اللايكات. مو قتلت روحك حلو هاي قولي لي. طبعا هي زحفت له، مو لك. هي زحفت له. بعد بالهذا خل افضحك بالمكياج، حلو انت وما حلو. استاذ انا حافظك كل اغانيك. انا بالمكياج كله مصور. وهي انت تحكي هذا الحكي على مود بس انت تسحب فيها وما زحفت لها. الله. جلال طبعا شيء كلش كبير من المطربين والفنانين الخلوقين جدا، وكلش خلوق وكلش محترم، خاصة بموضوع البنات، كلش بعيد عن هذا الموضوع انه يصير انه هذا موضوع زحف او ما زحف، بس انه اني لما واحد شغله ما عنده وتقول له عندك، هي هاي تستفزه. انا والله العظيم هذا اللي ضوجني، من ظليت تلح انه انت زحفت له وشفتها صغيرة. وانا اعرفك، ما يعني مستحيل بعيدة عني. وانا اعرفك، فبيش افوجك؟ يعني انا اعرفك صح، اعرف اللي يفوجك، اعرف انه جلال كلش بعيد عن هالموضوع. وانا المشكلة يعني انت صديقي، واحنا من خابرتني قلت لك لقاء وهاي، قلت لك ترى انا مشتاق لك، صار هواي ما متشافين، ما حبيت اتجاوز عليك، بس يا اخي من قلت لي على البنية تقول لي زحف لها وما ادري شنو، وجت. يعني انا اعتذر. لا حبيب قلبي الشباب وحتى المشاهدين، اخاف حكيت حكاية ما حلوة او شيء، انا جدا اعتذر. كان قطعت الحزام علي. اي والله، وانا وجهي يلعب حديد يعني كان فلش هاي صفحة. لا والله اعطيك صفحتي. حبيب قلبي، اعطيك صفحتي. حبيبي انا اسف واعتذر، انت فنان كبير وبرنامج كلش جميل، ولو شوية سوينا اعصاب وهاي، ما ارجف والله، القران ارجف، بس يعني حبيبي برنامج حلو وراقي، ويا رب التواصل ويا هيك برامج حلوة حبيبي، والتوفيق لكل العاملين والك انت حبيب قلبي، حبيبي حبيب قلبي، ممنون، تحياتي، مع السلامة. مع السلامة، هسه اشوفك. شكرا لقاء. زحفت له؟ انت زحفت الله يخليك. حبايبي المشاهدين، طبعا الموضوع كان كله صعب علي لسبب انه جلال كلش اخويا، يعني كلش صديقي، فكلش قلبي لازمني انه اني اغفه بهالطريقة، وانا اعرف شغلات تغفه، اعرف موضوع البنات ابد هو كلش بعيد عن هذا الموضوع، الحرشه او يشوف بنيه يزحف لها، فاني اشترت على هاي النقطة لانه اعرف انه تفوجه. اثنين اكو شيء فوج، مال واحد يقول له يلا انطوا اجوره، هو اساسا ما حكى وياي بالاجور، واقول له انطوا اجوره، موضوع عمي غث. صديقي وحبيبي اسف جلال، عندي موعد وياكم على كتلة ثانية ان شاء الله، كل الحب لكم، bye bye.